كيفاه تفهم معاك؟ عجبتك روحك؟ ها؟ مع مين نهدر؟ راك تهضر معايا، مع من راك تهضر؟ يجاوبني. ايه، تهضر معايا في الوقت اللي ما نكونش حاب نهضر معاك بابا. بصح كيف؟ انا concentré بابا يا اخي، على بالك انا كي نجي نقرا لازمني au moins une demi-heure concentration بابا. واش راح تقرا؟ واش راح تقرا؟ واش راح تقرا؟ هذه واشن؟ هذه واشن؟ قرايه، اقسم بالله القراية بابا. Bulletin، هذا bulletin. ايه. هبوك جبت؟ على بالي. واش ديت؟ شو نقول لك، la vérité بابا، انا نقرا قرايه هاي داخل encastré، هذه اللي تخرج في الورق ما كانش منها. انا الصح راهو في راسي بابا. لا حول ولا قوة الا بالله، كيف الصح في راسك؟ شو تا l'essentiel، l'essentiel يا اخي كي نكبر ونولي كيما نقولوا كبير والراجل نخرج لك pilote. باش تخرج؟ Pilote بابا. شوف وليدك قبل ما يسوق طيارة، غير شوف. واش حب يقول pilote؟ ما فهمتش. يسوق طيارة بابا. واش تسوق؟ طيارة. تسوق ناناك؟ اه تا الله غير نسوقها. انت تسوق انت؟ انا نسوقها بابا، ما تطيحش بيا بابا. عباك واش الفرق بينك وبين الحمار؟ واش؟ Carte d'identité برك تا عندك وما عندوش. واش يقول؟ واش يقولوا علينا الناس؟ كي يقولوا نقول لك واش يقولوا، ما قالوش. وبابا ما تطيحش بيا كي نقول لك نقرا، نقرا على بالي، نعرف اني على بالي واش عندي في راسي. تبع على بالك بوالو، bulletin خلعك bulletin. انت اللي راك خالعني. عباك واش ديت؟ واش ديت؟ Blâme. ايه ومن بعد على blâme، راح نقعد blâme. واحد لازم يجوز على blâme باش يروح اللي ماشي blâme بابا. والله العظيم بابا، بابا نحي من راسك كاع هذا التخرخيش اللي في راسك، نحيها. اي اروح اروح اروح. علاه؟ اروح دوك فهمني. هضر معايا نسمعك من بعيد بابا. اروح. على بالي تضربني. وراسك ما نضربك، اروح. بابا على بالي من بكري وانا معاك بابا. اروح، قلت تهبلني وي. والله ما نهبل. شوف، يا تجي ولا نجي لك. والله غتنرفيني بابا. شوف بابا نحبك نموت عليك كلش، بصح au fond انت صامت بابا. ارحم باباك، شو ديك التربية؟ دخل روحك في بلا مش عارف، تروح تجبد الاخر، تجبد ال bulletin. واش دخلك؟ انت normalement تقضي تجيب ماكله وخلاص. قول والله. خليني نخدم خدمتي واخدم خدمتك بابا. ما فهمتش. والله ماشي باش نرفيك ولا، بصح شغل تنرفيني بابا، والله تنرفيني. يا ارواح ارواح، كي تنوض الصباح تشوف روحك في مرايا ما يجي والو في بالك؟ يا حيو على حاجة تجي. لا لا، زعما حاجة اللي تشدك، زعما كي تشوف روحك في المرايا. قهوة حليب. انا لو كان جيت في بلاصتك، حاجة اللي كي نشوف عبالك واش نجي في بالي؟ كيف يعني في المستقبل حمار يسوق طيارة؟ بابا حمار رجليه كاع في الارض بابا، بصح انا هام رجليه، انا بنادم بابا. شو مليح في راسك. قلت ايون. في راسك ارواح يا وليدي، اللي حب يسوق طيارة ماشي بالقعاد ولا بالفساد. بالوقاف. نسكر. ما كاني نقرا بابا، ولا غراني نقرا، اني ندير راك عارف اني réviser blâme جات هكاك على بالك، خاطر كاين شيوخه يغيروا بابا. يغيروا عليك انت؟ يغيروا. راك تبهدل بيا، على بالك يشوف ولاد الجيران كاع يقراو. ها déjà انت كنت التلميذ الواحد الوحيد في القطر الوطني اللي بديت تصوم في السنة الثانية. بابا ما تدخلش الصيام في الوسط. ماشي صح ول؟ بابا قادر. شو تهضر مع باباك هكا ول؟ ايه تدخل الصيام تبقى غير تشغلط صيام blâme. بصح انت ساعتها كي كنت صغير ما تجيبش blâme. انا؟ اه. ما قريتش كاع. هذه grave على blâme بابا. كيفاش؟ بصح الله غالب، انا عشت معيشة وتمرمت. عندك ولا غنقجم معاك بابا ولا غنحبك. شوف بابا اقسم بالله من غدوه نبدا نقرا خلاص، تعرف دوكا les cellules تاع مخي. غدوه؟ واش غدوه؟ غدوه الجمعة. لا وعلى نقرا غير في l'école بابا، ياك نقرا في الدار شغل ندير préparation. والله العظيم ماني نكذب بك بابا. واش من préparation تاع غير يحطوا لك الماكلة يخرج لك العقل. صح، شوف الخطرة الجاية الا ما جبت encouragement يا بابا، كل ما تجيب encouragement ما تزيدش تهضر معايا. اقسم بالله غير نجيب encouragement بابا. وعد. وعد. زوخ بوليدك بابا. باش تزوخ ببلا؟ بالعلم. العلم. انت ثانيك ربيني بابا، وريني في الدار، ماشي تزيد تحبط لي ال moral. كي تقول blâme دير روحك زعما ماشي blâme. انا ماشي blâme. اي باش تطلع لي ال moral. هيا خلاص فهمت. شحال فرحان. الله يسلمك. الله. كان يما مازالت حيه بابا ولا غتطلع لي ال moral، الله يرحمها. على بالي والله، انا ميت من الفرحه. عبالك انت هو في الحومه الوحيد اللي جبت blâme. يا نبوس بابا، هيا با يا صح، وتجيب لي غير les blâmes. تسمى حبيت تقول لي blâme ك بالصحة ولا هنا. صح. الله يسلمك بابا. والله عجب لي blâme ياك، وعود دوس مع الناس، حاجة مليحة هذه. ومن بعد كي يكبر وليدي يدير واش يحب، سوق طيارة ياك. جوز قدامي جوز. علاه؟ جوز جوز البيت، عندي هضره معاك. جوز انت تسوق طيارة انت ياك. ان شاء الله بابا، والله غير.